قصيدة على شغاف القلب بعنوان محمد بن راشد فتى آل مكتوم. حيا دبي إلهي جل من صور، حيا دبي زمان الوصل فلنفخر. أما تراها العيون الحور تأسرنا، وكل من عاش في أكنافها يؤسر. يا للجمال حباها الله بهجته، حتى تمثلت الأحلام في المنظر. ففي دبي التقينا واللقاء منى لملهم طاف حول الكوكب الأخضر. انظر إلى زرقة في الماء يصبغها وجه السماء بأشفاق المدى الأحمر، وضمها قوس أطياف تشع بها، شمس الصباح وأخرى ضوءها عنبر. نخل وريف وشطان وأجنحة كما رغبنا، فسيف البحر نيلوفر. وأطيب الورد في جناتها ألقا، ورد غرسناه في أفراح ديسمبر. يا ما تبادله الأفذاذ أوسمة من الندى والهدى يوم الوفا أمطر. فيا دبي زمان الوصل أسمعه في ألف حاضرة عرجونها أثمار. غدوت للجود مقياسا ورائدة، فالحسنيات على كفيك تستحضر. في رؤية نشرت للنور أشرعة، لهائج الموج والربان والمعشر. ماذا يقول الهوى؟ هذه معللتي قد حدثتني حديثا بالشذا استأثر. سألتها فأجابت يا لمنطقها، أليس في حبها الشادي الهوى عبر؟ قالت أزف سلامي للذي سهرت عيناه للألمع المكنون في الجوهر. فقلت أدري وهل تخفى مآثره، نجم البلاد الطموح الفارس الأسمر، الأريحي العصامي الفهيم فتى مكتوم، والعبقري الشاعر الأجدر. يا برق هذا فتى مكتوم، طائرنا لا يعرف اليأس فالناموس للأبجر. يرجو إلى ذروة الأمجاد يظفرها، فسل عن المجد فرسانا أتت تثأر. كأن أفكاره للبحر أغنية تسير فيها سفين سميت عبقر. يحمي يواسي يضاهي في بصائره، يضيء في حالك الظلماء من يسهر. محمد راشد المكتوم أعهده، فالابتسامة في تصميمه كوثر. لا فض أفوه وعينا عمق رؤيته، والمنجزات لها عد ولا تحصر. قصور بابل والحمراء تغبطه، وتدمر الشام والأهرام هل أشهر. يا باني المجد والآثار شاهدة على إمارة عصر النهضة الأزهر. هنا المنارات تزكو في ذرى غدنا، هنا الصحارى تنمي كل ما يبذر. كم فطنة غيرت مجرى سفينتنا، الطفل والكهل في خيراتها استبشر. وذاك من زايد كنا نعاينه، وراشد يبتني الأسواق والبندر. هذه دبي عروس البحر، درته كالشمس في قرصها راعي الضيا نور. فكرموا يا أهالي الحي ديرتنا، وللمكارم غنوا حبها الأكبر. ماذا أقول وفي قلبي محبتها، ري الظماء وشهد النحل إذ يعصر. حلو الكلام تهاداه بني وطني للطيبين، كذا صاغ الهوى عنتر. لذا أغرد مشغوفا بأغنية قلائد الدر فيها تبهر المبهر.
يا حبذا في دبي الوصل غايتنا، تكريم فارسها في السيف والمنبر. وحبذا رؤية في الشعر مدخلها للقلب والروح فزاع بها يؤسر، إن شاء آزرها فالنفس راغبة أني بإحساسه الشعري قد أظفر. منه تعلمت أن الشعر رائعة، منه تعلمت أن الشعر رائعة من الفنون تفوق النحت في المرمر. كذا العروبة في ديوانها نظمت أيامها بقصيد خالد المصدر. كذا العروبة في ديوانها نظمت أيامها بقصيد خالد المصدر. وسلمتم.